بينما كان العالم يظن أن الطبيب العيون القادم من لندن سيقتلع جذور الاستبداد في دمشق، كان هو يجهز مشارط الجراحة لوأد أحلام السوريين في مهدها. بشار الأسد، الرجل الذي ورث الجمهورية كأنها مزرعة خاصة، تحول من أمل الإصلاح المزعوم إلى مهندس أكبر مأساة إنسانية في القرن ال21. من قاعات الدراسة الهادئة في بريطانيا إلى أقبية التعذيب المظلمة في المخابرات، ومن القصور الفارهة إلى ملاجئ موسكو، قصة الصعود المريب والسقوط المروع، والنهاية التي لم يتخيلها أعتى المتفائلين بانهيار إمبراطورية الصمت التي بناها والده على جثث الأبرياء. ولد بشار حافظ علي الأسد في 11 من سبتمبر عام 1965 في العاصمة السورية دمشق، وهو الابن الثاني للعميد حافظ الأسد الذي كان يتسلق سلم السلطة بسرعة قبل أن يصبح رئيسا لسوريا في انقلاب عام 1970. نشأ بشار في كنف عائلة كانت تحكم قبضتها على الدولة، لكنه لم يكن الخيار الأول للخلافة. كان شقيقه الأكبر باسل هو الفارس والوريث المعد بعناية، بينما تميز بشار بالهدوء والخجل والابتعاد عن الأضواء العسكرية والسياسية، مما منحه فرصة ليعيش حياة بعيدة نسبيا عن تعقيدات القصر في سنواته الأولى. تلقى تعليمه في معهد الحرية بدمشق، وأظهر ميلا للدراسة والالتزام الصارم، متأثرا بطبيعة والده الذي كان لا يتسامح مع الفوضى. في عام 1982، وبينما كان والده يرتكب مجزرة حماة الكبرى، كان بشار ينهي تعليمه الثانوي ليلتحق بكلية الطب بجامعة دمشق. تخرج طبيبا عام 1988 بتقدير جيد جدا، واختار تخصص طب العيون، وهو تخصص يتطلب صبرا ودقة بعيدا عن ضجيج الجراحة العامة أو الطوارئ. خدم لفترة وجيزة في المشفى العسكري، لكن طموحه الشخصي كان أبعد من حدود دمشق، حيث غادر في عام 1992 إلى لندن لمتابعة تخصصه في مستشفى ويسترن آي للعيون. في لندن عاش بشار تحت اسم مستعار، وكان يمارس حياته كطبيب مغمور يهتم بالتكنولوجيا والموسيقى الكلاسيكية. هناك التقى بأسماء الأخرس، ابنة طبيب القلب السوري المرموق، وبدأت علاقتهما في بيئة غربية بعيدة عن بروتوكولات القصر بدمشق. كان يبدو أن قدر هذا الشاب هو العيش كطبيب عيون ناجح في أوروبا، إلا أن مكالمة هاتفية واحدة في يناير 1994 قلبت موازين حياته للأبد. وفاة شقيقه باسل في حادث سير مفاجئ على طريق مطار دمشق استدعت الطبيب الهادئ ليعود فوراً. تحول بشار من طبيب يعالج الأعين إلى وريث قصري يراد له أن يصبح عيناً للنظام على كل سوريا. فور عودته بدأت عملية هندسة الوريث. خضع بشار لدورات عسكرية مكثفة، وتمت ترقيته في الرتب العسكرية بسرعة البرق ليصبح عقيدا في بضع سنوات. والده حافظ الأسد الذي كان يعاني من وطأة المرض سخر كل أجهزة الدولة لتلميق صورة ابنه وتدريبه على فنون الحكم والاستبداد. تم تقديمه للجمهور كرجل العصرنة والتكنولوجيا، وهو الذي أدخل الإنترنت للبلاد ليصنع لنفسه قاعدة شعبية بين جيل الشباب المتعطش للتغيير. ومع وفاة حافظ الأسد في يونيو عام 2000 كان الطريق قد عبد تماما. عدل البرلمان الدستور في دقائق لتخفيض السن القانوني للرئاسة، ليصبح بشار رئيسا لجمهورية ورثها بالبيعة المطلقة، ليبدأ فصل جديد من تاريخ سوريا، ظاهره الإصلاح وباطنه تكريس سلطة الفرد الواحد. مع تسلمه مقاليد السلطة في مطلع الألفية، دخلت سوريا مرحلة من الترقب المشوب بالأمل. فقد كان بشار الأسد يمثل تناقضاً صارخاً مع صورة والده العسكرية الخشنة. تحدث الشاب بلكنة مدنية عن الشفافية والمحاسبة والحاجة إلى النقد البناء، مما أطلق العنان لما عرف بربيع دمشق. بدأت المنتديات السياسية تظهر في المنازل، وعلت أصوات المثقفين مطالبة بإنهاء حالة الطوارئ المفروضة منذ عقود. كان بشار في تلك اللحظة يلعب دور المصلح الذي ينتظر من الشعب أن يدفعه للأمام.
لكن الحقيقة كانت أكثر تعقيداً، فقد كان النظام الذي ورثه مبنياً على توازنات أمنية وطائفية دقيقة لا تحتمل رياح الحرية. لم يمض عام واحد حتى أدرك بشار أن الإصلاح السياسي يعني تفكيك شبكة المصالح التي تحمي كرسيه، وبإيعاز من الحرس القديم وضغط من الأجهزة الأمنية انقض الأسد على الربيع الذي زرعه بوعوده. بدأت الاعتقالات تطال قادة الرأي والمثقفين، وأغلقت المنتديات، وعادت القبضة الأمنية لتطبق على أنفاس السوريين مجدداً. هذا التراجع كشف عن الطبيعة البراغماتية لبشار، فهو لم يكن مصلحاً بقدر ما كان محدثاً للنظام، يريد تكنولوجيا الغرب وكفاءته الإدارية دون أن يتخلى عن شمولية السلطة المطلقة. وبدلاً من الانفتاح السياسي، اتجه نحو ليبرالية اقتصادية مشوهة، حيث فتحت الأسواق لكنها سلمت لطبقة جديدة من المحاسيب والأقارب. في هذا المشهد برز رامي مخلوف ابن خال الرئيس كإمبراطور للاقتصاد السوري. تحولت سوريا تحت حكم بشار من اشتراكية الدولة التي أرساها والده إلى رأسمالية العشيرة. استولى مخلوف وشركاؤه على قطاع الاتصالات والبنوك والسوق الحرة، بينما كان بشار يسوق لنفسه في الخارج كرجل عصري يحارب البيروقراطية. هذا الزواج بين السلطة والثروة أدى إلى تهميش الطبقات الوسطى والفقيرة، وتآكل الريف السوري الذي كان يوماً ما خزان النظام البشري. كانت الفوارق الطبقية تتسع بحدة، بينما كانت المظاهر الاحتفالية في دمشق وحلب توحي بأن البلاد في أوج ازدهارها، وهو ما خلق حالة من الغليان الصامت خلف جدران الخوف. على الصعيد الدولي، حاول بشار كسر العزلة التي طوقت والده، مستخدماً زوجته أسماء الأسد كوجه ناعم للنظام أمام الغرب. أسماء التي نشأت في لندن وعملت في بنوك الاستثمار كانت تتقن لغة النخب الأوروبية، مما ساعد في تصوير الزوجين كأيقونات للتحديث في الشرق الأوسط. زار بشار باريس ولندن واستقبل قادة العالم في دمشق، محاولاً تقديم سوريا كجسر بين الغرب وإيران. ومع ذلك كانت سياسته الخارجية تتسم باللعب على الحبال، فهو يدعم محور المقاومة علناً ويغازل الغرب سراً بملفات أمنية واستخباراتية، ظناً منه أن هذه المناورات ستحميه من أي ضغوط داخلية أو مطالبة بالديمقراطية. ولكن الصدمة الحقيقية جاءت من الجار اللبناني. في عام 2005 إثر اغتيال رئيس الوزراء الأسبق رفيق الحريري، وجهت الأصابع مباشرة إلى دمشق، ووجد بشار نفسه في مواجهة عزلة دولية حانقة وضغوط لم يسبق لها مثيل. تحت التهديد اضطر لسحب جيشه من لبنان في مشهد مهين، وهو ما اعتبره الأسد طعنة شخصية من المجتمع الدولي وخاصة فرنسا. هذه الحادثة غيرت سيكولوجية بشار، فأصبح أكثر ارتياباً وأكثر اعتماداً على الدائرة الأمنية الضيقة، وبدأ يشعر بأن البقاء لا يتحقق إلا بالصلابة العنيفة وليس بالتناقضات. عاد إلى دمشق وهو يحمل شعوراً بالمظلومية، ليبدأ في تحويل سوريا إلى قلعة أمنية حصينة، مستعداً للمواجهة الكبرى التي لم يكن يعلم أنها ستأتي من الداخل السوري وليس من خلف الحدود. في مارس 2011 هبت رياح الربيع العربي على درعا لتواجهها قبضة بشار الأسد العنيفة التي لا تعرف التفاوض. كان بشار أمام خيارين: أن يكون مصلحاً حقيقياً أو ديكتاتوراً يحمي كرسيه بالدم، فاختار الثاني دون تردد. ظهر في خطابه الأول بضحكة ساخرة أمام البرلمان واصفاً ما يحدث بالمؤامرة، ومن هنا بدأ التحول الجذري في شخصيته، من طبيب العيون الهادئ إلى مهندس البراميل المتفجرة. رفض الاعتراف بمطالب الحرية، وأطلق يد الأجهزة الأمنية في تعذيب وقتل المتظاهرين، بل وتعمد إطلاق سراح الجهاديين من سجن صيدنايا ليلوث الثورة السلمية بصبغة الإرهاب، ليوجه للعالم رسالة مفادها: إما أنا
أو القاعدة. مع تحول الثورة إلى نزاع مسلح، كشف بشار عن استعداده لتدمير سوريا حجراً بحجر مقابل البقاء في السلطة. استخدم الطيران الحربي والصواريخ الباليستية ضد المدن التي خرجت عن سيطرته، وشاهد العالم صور قيصر المسربة التي كشفت عن إبادة جماعية في مسالخ بشرية داخل الأقبية الأمنية. لم تكن الحرب بالنسبة له مجرد صراع عسكري، بل كانت حرباً وجودية للدائرة الضيقة من عائلته وحلفائه. وفي أغسطس 2013 تجاوز بشار الخط الأحمر العالمي باستخدامه السلاح الكيميائي في الغوطة، مما أدى لمقتل المئات اختناقاً. وهي اللحظة التي أكدت للعالم أن هذا الرجل قد قطع كل جسور العودة إلى المجتمع الدولي، وأصبح بقاؤه مرهوناً بالقتل والترهيب. هذا العنف المفرط أدى إلى انهيار تدريجي لقدرات الجيش السوري، مما دفع بشار إلى الارتماء تماماً في أحضان القوى الخارجية. استدعى الميليشيات الطائفية المدعومة من إيران، ثم فتح أبواب سوريا على مصراعيها للتدخل العسكري الروسي. في عام 2015 تحول بشار من رئيس إلى وكيل لمصالح موسكو وطهران. فبينما كانت طائرات بوتين تسحق حلب والغوطة وإدلب، كان الأسد يوقع على عقود تمنح الروس سيادة مطلقة على القواعد العسكرية والموارد الطبيعية. فقدت سوريا سيادتها الوطنية، وأصبح بشار يقبع في قصره بدمشق محاطاً بحراس غرباء، يحكم بلداً مهجراً نصف شعبه بين نازح ولاجئ، واقتصاداً منهاراً تحول إلى دولة مخدرات تعتمد على تهريب الكبتاغون لتمويل بقاء النظام. خلال سنوات الحرب الطويلة أظهر بشار بروداً عصبياً أثار حيرة المحللين، فقد كان يظهر في المقابلات الإعلامية بابتسامة متكلفة، ينكر وجود المعتقلين وينفي استخدام الكيماوي، ويصف خصومه جميعاً بالإرهابيين. هذا الانفصال عن الواقع لم يكن غباءً، بل كان تكتيكاً مبنياً على القناعة أن العالم سيقبل به في النهاية كأمر واقع إذا استمر في الصمود. تخلص من أقرب المقربين منه عندما شعر بتهديدهم، بما في ذلك تهميش رامي مخلوف وتجريده من ثروته لصالح نفوذ زوجته أسماء التي أصبحت تدير المكتب السري للاقتصاد. لقد أعاد صياغة النظام ليكون أكثر مركزية ووحشية، محولاً الدولة إلى عصابة عائلية تقتات على أنقاض الوطن. بحلول عام 2020 ظن بشار أنه انتصر عسكرياً بعد استعادة مساحات واسعة من الميلاد بفضل السجاد الجوي الروسي، لكنه وجد نفسه يحكم ركاماً. كانت الليرة السورية قد لفظت أنفاسها، والعقوبات الدولية تخنق مفاصل نظامه، والتململ بدأ يظهر حتى في أوساط حاضنته التي أنهكها الجوع والفقر. ورغم محاولات بعض الدول العربية إعادته إلى الجامعة العربية وفتح القنوات الدبلوماسية معه، ظل بشار سجيناً لعقليته الأمنية التي ترفض أي تنازل سياسي حقيقي. كان الصمود بالنسبة له يعني الجمود، والجمود في عالم متحرك يعني الانفجار الحتمي، وهو الانفجار الذي كانت ترسم ملامحه بعيداً عن أعين استخباراته، بانتظار اللحظة التي ينهار فيها جدار الخوف الأخير. بحلول عام 2024 كانت سوريا قد تحولت إلى دولة فاشلة بكل المقاييس، يحكمها رئيس يسكن قصر المهاجرين، لكن سيادته لا تتجاوز جدران مكتبه. لم يكن بشار الأسد يدرك أن الاستقرار الهش الذي بناه فوق جثث الضحايا وبدعم الطائرات الروسية كان مجرد رمال متحركة. بدأ النخر يطال جسد النظام من الداخل. صراعات الأجنحة بين الموالين لإيران والموالين لروسيا بلغت ذروتها، بينما كانت دولة الكبتاغون التي أسسها شقيقه ماهر قد جعلت من سوريا منبوذاً إقليمياً لا يمكن الوثوق به. في هذه الأثناء كان الجوع ينهش ما تبقى من الشعب، حتى في المناطق التي صنفت يوماً بأنها الخزان البشري للنظام، حيث اندلعت احتجاجات السويداء وارتفعت الأصوات تطالب برحيله في قلب معاقله. في غضون ذلك كانت خارطة القوى في الشمال السوري تشهد تحولاً جذرياً بعيداً عن أعين استخبارات دمشق المنشغلة بجمع الإتاوات.
الفصائل التي ظن النظام أنه حصرها في زاوية ضيقة كانت تعيد تنظيم نفسها ببراعة عسكرية واستراتيجية. في أواخر عام 2024 وقع المحظور الذي لم يحسب له الأسد حساباً: انشغال الحليف الروسي بحربه الطويلة في أوكرانيا وضعف النفوذ الإيراني نتيجة الضربات المتلاحقة خلق فراغاً استراتيجياً قاتلاً. كانت اللحظة التاريخية قد نضجت، والفتيل كان ينتظر شرارة واحدة لتشتعل الأرض تحت أقدام الوريث الذي ظن أنه لا يقهر. فجأة وبعملية عسكرية خاطفة أذهلت المراقبين، انطلقت شرارة الهجوم الواسع من الشمال. لم تكن هذه المرة مجرد مناوشات، بل زحفاً منظماً تهاوت أمامه خطوط دفاع النظام الكرتونية في حلب وحماه خلال ساعات. يصف شهود العيان كيف كان ضباط الأسد يفرون بملابسهم المدنية، تاركين خلفهم ترسانة عسكرية ضخمة ومستندات تدين عقوداً من الجرائم. الانهيار لم يكن عسكرياً فحسب، بل كان انهياراً في إرادة القتال لدى جيش استنزفه الفساد والظلم. صدمة بشار كانت هائلة، فقد أدرك في تلك اللحظات أن اللعبة انتهت، وأن الحليف الروسي الذي أنقذه في 2015 لم يعد مستعداً لخوض حرب استنزاف جديدة من أجله. في تلك الليالي الأخيرة في دمشق ساد صمت القبول داخل القصر الرئاسي. توقفت الاتصالات واختفت الوجوه التي كانت تتملق السيد الرئيس. وسط حالة من الذعر والارتباك صدرت الأوامر السرية بإخلاء العائلة. بشار الأسد الذي أقسم يوماً أنه سيعيش ويموت في سوريا شوهد وهو يغادر مطار دمشق تحت جنح الظلام، مطرودا من التاريخ قبل أن يطرد من الجغرافيا. توجهت طائرته نحو موسكو ليكون لاجئاً سياسياً لدى فلاديمير بوتين، تاركاً وراءه بلداً مدمراً وشعباً بدأ يتنفس الحرية لأول مرة منذ نصف قرن، بينما كانت صور والده تحطم في الساحات العامة تحت أقدام الثوار الذين لم ينسوا ثأرهم. كانت هذه النهاية الدرامية لبشار الأسد تجسيداً لمصير كل ديكتاتور راهن على الخارج ضد شعبه. لقد سقط النظام الذي بني على الرعب في لحظة تنويرية وطنية، حيث أثبتت الأيام أن الجدران التي تبنى بالدم لا تصمد أمام إرادة التغيير. لم يكن السقوط مجرد رحيل شخص، بل كان تفكيكاً لمنظومة أمنية شمولية جثمت على صدور السوريين لعقود. ومع دخول القوات الثورية إلى قلب العاصمة دمشق انتهى فصل الأسدية المظلم، وبدأت سوريا كتابة تاريخ جديد بمداد الحرية، في مشهد سيبقى محفوراً في ذاكرة الشعوب كدليل على أن الظلم مهما طال ليله فلا بد من بزوغ فجل الخلاص.